السلام عليكم خوتي خواتاتي، خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ملكة ام ادمين. نبداو الموضوع ديالنا ديال اليوم. مهم كلمات وصافي ديال الخاطر، خواطر. قال لك ما تشمتوش حتى في شي حد. انا نظريتي زعما هادشي اللي كنقول، ما تشمتوش حتى في شي حد، لا في دنيا ولا في غيرها. ما تشمتو في حد، لان الدنيا راها دواره. اللي شاف شي حاجة يقول الله يستر والله يلطف والله يدير لنا الخير. ما نشمتو لا في الظلم ولا في المظلوم، الله يدير التاويل. الانسان ما كيعرفش الحقيقة، غا كيسمع وتيبدا ما كيخلي في الواحد غا اللي ينسى. وكما تنقولوا قال لي خلاه في السطل وجا كيطل، كيخليو المشاكل ديالهم وكيشدوا في مشاكل الناس. راه الدنيا دواره، خليو الامور لمولاها. راه البشر بشر، ماشي هو ملاك منزل من السماء، ما خاصوش يخطا وما خاصوش يدير. ولكن حنا راه ولينا هازين قلم احمر كنسطرو، ويل باباه اللي خرج على السطر. يا لطيف، دنيا الا غلطات كاين قانون اللي كيحمينا وكيحميها، واللي غلط ربي غادي يخلصو والقانون كيجيب له حقه. ايوا ما نبقاوش نقطعوا في بعضياتنا. الله يدير لينا شي تاويل جميعا في هذه الدنيا اللي صبح فيها الظالم مظلوم والمظلوم ظالم. دنيا باطمه دارت واحد story وقالت باللي غادا تخرج مع 9:30 هاد المساء ديال السبت، وبغات تقول شي كلمة. هذا يعني انها لازالت بعيدة، خارجه من الحبس، ما داخلاش ليه. والله يدير التاويل لكل انسان، ما يكونش ظالم في الحقيقة. وكنتمنى ان دنيا ما تكونش ظالمه، لان كثير الشيء زعما داكشي اللي تقال عليها كثير بزاف، والحقيقة لا يعلمها الا الله. الحقيقة ما يعلمها غير سيدي ربي. هادشي اللي كاين. وغنشوفوا هذاك سميتو story اللي كتبات دنيا، ونتسناوها في العشية مع 9:30 نشوفوا شنو غادي تقول. يمكن في القضية ولا في شي حاجة، يمكن في رفض النقد ولا شي معلومات ولا شي حاجة اللي ما عارفينهاش حنايا، هي غادي تقول باللسان ديالها. هادشي اللي كاين. يلا الله يكتب علينا وعليكم مكاتب الخير، واستودعكم الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.